السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. معكم فريد automoteurs. نجي لكم هذا نيو سبارك فيها mauvais départ. عندها شحال مولاها قال لي بدلت لها كاع الدنيا، قلبتها شحال mécanicien ما عرفتهاش la panne. انا حاجة اللي درتها اليوم راني محيرتني شويه، حنا ما نعرفوا نخدموا ولا حتى حاجه. انا نظن باللي اللي كان يخدم فيها من قبل اللي ما يعرفش، حنا ماشي اللي نعرفوا، اللي قبل اللي ما يعرفش. دير contact زكريا، شنو un bar، عاود décontact un bar، نوض شنو باش نوض، ça y est un bar ما راهو insuffisant باش يطلع يفتح les injecteurs، ما يقدروش les injecteurs يحلوا ب un bar. donc طوموبيل ما تنوضش. حاجة اللي ما فهمتهاش انا كيفاش la pompe هذه ما كاش اللي يقلبها ولا حوس عليها ولا حاجة. diagnostic يا اخي يبدا من الاول. هذوك الحاجة الاولى درتها قص la pression تاع l'essence، هاي الحمد لله هاي بانت. نشري بومبا نحطوها له، وقال لي جرجرت بها، قال لي ملي شريتها وانا ندور بها ما كاش يعرف لها. ماشي حنا اللي نعرفو، انا نظن بلي اللي كان يقلب فيها ما يعرفش. والله المستعان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نديركم la suite la vidéo هذه، بدلناها pompe gavage complet، كان فيها مشكل تاع la pompe. طفيها تشوف، طفيها تشوف خويا، كان فيها مشكل تاع la pompe وفي المشكل في la cuvette، نبدلناها complet. نوض شوف، هاي تنوض ضربه ما شاء الله، ها خير ربي. مولاها يقول لنا شحال ضرب بها ويا الدور، شحال ضربت la période depuis شحال à peu près؟ Presque عامين. واش بدلت لها، واش دورت لها، واش قالوا لك؟ Bon à chaque fois يقولوا لي باللي la pompe normale، كانوا يبدلوا لي à chaque fois يبدلوا لي la pompe، قالوا لك مليحة؟ مليحة، les bougies à chaque fois بها الواحد يبدلها، يبدلوا لي les bougies، يبدلوا لي la sonde d'oxygène. المشكل تاع la pompe est-ce que قالوا لك مليحة، كيفاش سيوها؟ بالعين؟ بالعين هكذا، بالعين. يا الاخوة la pompe ما توساش، ما تقدرش تقيسها la pression بالعين، لا بالعين لا باليد، ما عندكش في يدك. كي يدير هذيك الصوت هذاك تاع هذيك دير شي الحس دركا، يقول لك هذاك زعما دركا تسكاني طوموبيل الواحد حنا حينا قال لي بومباي تمشي، وصلت لقيتها تمشي بصح طبع قليل. درك خويا صبعك تقدرش تاسي بيه شحال la pression، تكون في الخلا ولا ما عندكش تاويل معليش. بدل mano à papa، بدل la sonde d'oxygène، les bougies كل مرة والوقت و les rendez-vous. كاين واحد قال وهي غير la pompe برك. قال لي ال problème في الاخر ال capteur de papillon. الحمد لله ما بدلتوش، المهم المشكل تاعك وفرا الحمد لله. يا ربي صح.